يا مساء الفرح والضحكة الحلوة. ازيكم يا احلى اطفال؟ انا ماما اسماء، وجبت لكم النهارده حكايه جميله قوي من وقت القصه مع ماما اسماء. هنسافر بخيالنا ونعيش مع الابطال ونتعلم حاجات حلوه. تعالوا نسمع القصه سوا ونشوف هنتعلم ايه النهارده. عنوان القصه: سفيان السنجاب ورامي العصفور. كان يا مكان في غابه جميله خضرا، كان في سنجاب صغير لطيف اسمه سفيان، وكان عنده صاحب عصفور شقي وظريف اسمه رامي. السنجاب سفيان كان بيحب يخزن المكسرات لفصل الشتاء، وكان دايما مشغول يجمع الأكل. أما العصفور رامي فكان بيطير ويلعب في السماء وينسى يساعد سفيان. وفي يوم حصلت عاصفة قوية وطار حاجات كتير من أكل سفيان. سفيان زعل قوي وقعد لوحده حزين ومتضايق. ولما رامي شافه حس انه غلط وقال بحزن: انا كنت بلعب وما ساعدتكش، سامحني يا سفيان. سفيان ابتسم وقال: اكيد مسامحك، المهم اننا نتعاون دلوقتي ونصلح اللي فات. وفعلا اشتغلوا مع بعض. رامي طار وجمع الفاكهة من فوق الشجر، وسفيان لم المكسرات من على الأرض. وفي وقت قصير رامي العصفور وسفيان السنجاب رجعوا كل الأكل وكانوا فرحانين جدا جدا. العبرة من القصة يا حبايبي إن الصديق الحقيقي مش بس بيضحك معانا، الصديق كمان بيساعد وقت الشدة وبيعتذر لما بيغلط، واحنا لازم نسامح ونكمل حبنا لبعض. استنوني في قصة جديدة في وقت القصة مع ماما أسماء. بحبكم كلكم، مع السلامة يا أحلى أطفال، وتصبحوا على ألف خير.